أهلا وسهلا فيكم مركز نور الممزر الطبي بدبي. نحن هون بغرفة المشاكل الأذنية، مشاكل الشخير، مشاكل التهاب اللوزات المزمن ضمن مركز نور الممزر. معنا زميلنا الدكتور أوس عنده مشكلة شخير مزمن. راح نسوي علاج بتقنية الليزر لمدة ربع ساعة، آمن سهل، راح يكمل دوامه واليوم بشكل طبيعي بدون أي مشاكل. ما في داعي ناخد أوف، ما في داعي ننقطع عن الدوام. علاج الشخير صار سهل باستخدام تقنية الليزر، تخدير موضعي ربع ساعة حنخلص من المشكلة. إضافة للشخير في عنا التهاب اللوزات المزمن كمان ممكن نعالجها. ومركز نور الممزر بيقدم لكم تنظيف الأذن مجاني لكل مراجعين بدون استثناء. تفضلوا على عيادة الأذنية، رح ناخذ استشارة مجانية، تنظيف أذن مجاني، ونشوف شو في مشاكل ثانية ممكن نحلها بشكل سريع وبدون جراحة. أهلا وسهلا فيكم مركز نور الممزر.